السلام عليكم، كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. يلاه خرجت من بوجدور تقريبا من 7 كيلومتر. وبالنسبة للمشكل الاخوان، راه مازال عندي هذا المشكل، هذا مشكل ما تصلحش. راهو يدخلو كثر من القياس ولاو تيتكالو كثر من الاول، داكشي ما متوازنش 100% مع الكادر. صعيب باش يجي داكشي عبار. بزاف ديال الناس كيبان لهم هادشي ساهل، هادشي راه ماشي ساهل باش تقاد روايد مع الكادر، راه ماشي ساهله. خير ان شاء الله. دابا غادي ندير واحد المحاولة بال pince، غادي نحاول نخرج روايد شوية على برا، نشوف الا صدقات. هاد السيبورات هادو اللي شادين رويده غادي نحاول نجرهم عندي شوية، حتى ديك اللي ملي نجرها شوية هنا، يعني الروايد بجوج، الرويده كاملة غادا تخرج شوية برا. مشكل هادي شي بحال هكا. شو دابا هادي تتكال غير من جهة وحده، تتكال غير من هاد الجهة اللي من هنا، يعني جات متكيه من التحت، خصني نقادها. دابا من غير ان خصها تكون متوازنة مع الكادر، خصها تكون محطوطة في الارض مقاده. بحال دابا هادي محطوطة جنب، كتمشي جنب، ديما غادا جنب، تتكال على واحد الجهة. هادي حتى هي غادا جنب. مشكل والله الا مشكل. نديرو هاد المحاولة ان شاء الله. الا ما صدقاتش هاد المحاولة الاخوان، غادي نرجع لبوجدور نريح حتى نقادها ونشوف شي حل وصافي. عصباتني ديال بصح هاد خوتي، ما عرفتش علاش انا ما باغيش نسمح فيها وهي باغا تسمح فيا. سيدي ربي. وعدتها باش ما نسمحش فيها، وعدها باش ما عمرني نسمح فيها الاخوان، ولكن هي باغا تسمح فيا، ما عرفتش والله. كاين اللي كيقول لي دير البنوات دير الموتور. الاخوان دابا راه واخا ندير لها البنوات ديال الحديد، البنوات ديال الحديد غادي يتكالو. المشكل ماشي في ال pneu، المشكل هو انهم ما متوازنينش، الروايد ما متوازنينش مع الكادر. اما الا كانوا متوازنين نخدم غير بهاد البنوات اللي زعما chinois، زعما qualité عيانه، ماشي شي حاجة مزيانه، وغيضربوا لي على الاقل واحد 1000 كيلومتر. دابا باقي يلاه ضربت 7 كيلومتر بداو تيتكالو. وما بين بوجدور كاين 300، ما بين بوجدور والداخله راه 350 كيلومتر، وكاين village واحد واد الكراع، وهذاك ال village شو ما فيه والو، غير سميت village وصافي. يعني غادي نحصل وسط الطريق. غندير هاد المحاولة ونشوفو ان شاء الله واش غادي تكون. يا بسم الله. هادو الاخوان هما هادو، غادي نحاول ندورهم بال pince باش الرويضه تخرج واحد شوية باش تولي تمشي مقاده. راه كتمشي غير على جنب. دابا هادي تكالت غير من هاد الجهة هادي، بجوج تكالو غير من برا، يعني جاو داخلين بزاف ومتكين بزاف. المحاولة بعدا غادي نقلبها ونكمل طريقي ان شاء الله. شوف اشنا هو كاين. لا ما تصلحش المشكلة الاخوان، راه ما غنكملش، نرجع لبوجدور تنشوف شي حل وصافي. المهم بعدا راه جربتها، ما كتهرب ليا لا على اليمين لا على اليسار، لان لما كانوش روايد للور ما كانوش عاوتاني قادين مع اللي القدام. مشكل كبير هذا. الحمد لله بعدا ما تتهربش لشي جهة، تتمشي مقاده. دابا غادي نهز الحوايج، غادي نزيد نضرب واحد 5 كيلومتر عاوتاني. بان لي داكشي ما تقاتش، حيت كي كنشوف البنوات كيبانوا ليا كيتكالوا، بان لي داكشي ما تصلحش، غادي نحبس. تعصبت على الاخوان ديال بصح. كان شي واحد اخر بلاصتي ما يقدرش يهز الكاميرا ويصور هادشي. خير ان شاء الله. ان شاء الله هاد الوقفة هادي، هاد التعطيله هادي يكون فيها خير. باقي المشكل الاخوان، انا راجع لبوجدور. دابا راه يلاه ضربت 8 كيلومتر. يلاه ضربت 8 كيلومتر الخوت و تكالو البنوات. قبل من نعاود نصلحها كانت كضرب ليا 100 140، عاد كيمشيو البنوات. واو اقسم بالله تا معصب واحد، تعصبت ديال بصح الاخوان. غادي نرجع لبوجدور وغادي نحاول ندبر على شي خدمة في بوجدور ان شاء الله باش نقدر نعاود نصلحها، ونشوف عاوتاني الا لقيت كيفاش نصلحها، ما عرفتش. خير ان شاء الله، خير الاخوان. كنت كنفكر كيفاش غادي ندوز هاد المدة اللي غادي نبقى فيها في بوجدور. تواصلت مع الدري اللي كنت عنده، قلت ليه واش ما عندكش مشكل وهذا، قال لي ماشي مشكل، قال لي بالعكس مرحبا، قال لي انت راك عارف الدار غير خاوية، عاد جات ونسني و صافي. انا قلت غادي نمشي نحط الخيمة في الخارجة ديال بوجدور ولا شي، كنت مبرزط، ولكن الدري قال لي رجع لعندي. قال لي رجع لعندي، صافي انا غادي نرجع لعندو ان شاء الله. غادي نحاول في هاد المدة هادي نقلب على شي خديمه ان شاء الله، نشوفوا شي وزين ديال الحوت ولا شي بيعه وشريه، نتقداو شي لعيبة نبيعوها ان شاء الله. المهم اللي يسر فيها سيدي ربي راه غادي نديروها ان شاء الله. بقى شي عليا جلس شهر حنا رجعنا عندك. كيضحك، بقى عليا ريح معايا شهر، ريح شهرين، وحنا رجعنا عندك اخويا. سي محمد واخا تبان ماشي مشكل. سي محمد تا هو قال لي بقى معنا تا هو. الله يرحم الوالدين اخويا سي محمد، بارك الله. كيف ما تتشوفوا يا اخوان، لقيتوني كنخوي في فيروز باش نصيفطها ان شاء الله لكازا، نشوف كيفاش ندير حتى نقادها تما. غنديها لعند المعلم اللي صاوبتها عنده النهار الاول ان شاء الله، حيت هو اللي عارف ليها كيفاش، هو اللي عرف زعما يقدر يقاد ليها العبار ديالها. خير ان شاء الله. حوايج فين حطيتهم؟ الحمد لله انا بعدا كاين شي ساعه، حتى الدري قال لي خذ راحتك، يعني راه ما كاينش مشكل. وانا لقيت شنو ندير الخوشه مرونه عندي الدعوانه. ان شاء الله غادي يكون خير، غيكون خير ان شاء الله. من بعد ما خويتها قلت غادي نديها انا باغا نشوف شحال فيها من كيلو بلا حوايج، حيت ما عمرني ما عبرتها صراحه. المهم ديتها عبرتها لقيت فيها 15 كيلو بلا حوايج، يعني بالرويد ديالها خاويه. وهداك مول la ferraille ديت عند واحد مول la ferraille باش نعبر عنده، شافها مزيانه وداكشي، حسيت بيه بحال فرح، بحال قال صافي غادي نستعملها شي حاجه زعما نقدر نخدم عليها وداكشي. ملي قلت ليه ما بغيتش راه ما غاديش نبيعها، راه بغيت غير نعرف الوزن ديالها صافي. وبقى تيشوف فيا وداكشي، قلت له انا غنسافر بها، قلت ليه غادي شوف، قلت ليه واخا تعطيني فيها 30000 درهم راه ما نبيعهاش لك، قلت ليه واخا دابا عندي فيها واحد المشكل غادي نحاول نصلحها، ولا ما تصلحاتش راه غادي نبدلها بوحده اخر، وهادي غادي نحتفظ بها حيت واصله تقريبا بين الرحله الاولى والثانيه والثالثه. الرحله الاولى والثانيه وهاد الرحله اللي انا فيها تقريبا وصلات 4547 كيلومتر، يعني راه مستحيل نسمح فيها. غادي نحتفظ بها ان شاء الله، هادشي الا ما تصلحاتش وهادشي اللي كاين. خوان انا غادي هابط البحر وتلاقيت بهاد السميه، قلت لي سي سعيد، قال لي مرحبا بك بوجدور يلاه معايا للدار. لقاني دابا انا راني مريح مع داك السيد الله يجازيه بالخير حتى هو، الله يرحم الوالدين خويا سعيد، الله يرحم لك الوالدين. ونمشيو ان شاء الله نتبحروا خويا سعيد على هاد الوقفه، الله يرحم الوالدين، شكرا بزاف الله يحفظك. الناس بوجدور كاملين بحال هكا، الاخوان اللي السي محداش يقول لك واش خصك شي حاجه يلاه معايا للدار، والله يرحم ليهم الوالدين كاملين صراحه. الله يرحم الوالدين اخويا سعيد بارك الله فيك. وعندك يجيو ليا والديكم يقول لي علاش صورتيهم، بارك الله فيك الله يحفظك. وقال لي سعيد واش خاصك الحوت، والله يلا يلا شوف يلا تغديت، والله يلا تغديت، الله يرحم لك الوالدين. لا لا خليك يلا تغديت، الله يرحم لك الوالدين، الله يحفظك اخويا سعيد، الله يحفظك سعيد. دراري سلامه خليوني نمشي للبحر، انا رجيت عندكم على رجليا، جي وكنت سارح شويه ونتمشى شويه ونسارح شويه توصلت عندكم. كنت تاكل؟ لا اش ندير بالماكله؟ كناكل قال لك ضروري ناكل حيت مع المشي راه خصني ناكل شويه باش نرجع الطاقه ونتمشى عاوتاني من جديد، فهمتي؟ يلا بسلامه خلوني نمشي نضرب دويره في البحر. انا دابا غادي هابط البحر تقريبا تكون شي 6 ديال العشيه ياك اخويا عثمان. عثمان غادي معايا، قال لي انت اش باغي تعاوم دابا؟ قال لي راه البرد وغتمرض. اخويا عثمان راه حنا دابا مع الطريق والخلا راه كنعومو في اي وقت، صباح عشيه ليل ما كاينش مشكل، داكشي راه غير الولف. غادي نهبط ان شاء الله. انا دابا تقريبا اليوم 6 ايام وانا في بوجدور وما عمتش كاع في البحر هنايا، طليت عليه وما عمتش فيه. اليوم ان شاء الله غادي نمشي نضربها بشي عومه. و فاش كنت جي هابط في الطريق الاخوان تلاقيت مع نعم لا يا سلام، شوف ها هو المخيم هذا راه عمرها دار هاد الناس، هاد المخيم راه عمرها دار. النهار الاول اللي جيت الاخوان هنا مشيت قلت انا غادي نمشي للمخيم، مخيم هنا في بوجدور. الناس اللي كنسولهم قبل ما نوصل للمخيم كيقول هادشي تقريبا كاملين قالوا لي باللي هذا المخيم هذا اقسم بالله لا شي 4 الناس ولا 5 تقريبا 4 قالوا لي باللي هذا المخيم ما مقابلو حتى واحد، راه اللي جا كيدخل ليه. قلت انا المهم لقيت شي واحد راه نجلس، ما لقيت شي واحد راه غادي نريح. وصلت لقيت واحد السيد تما، السلام عليكم، قال لي وعليكم السلام. قلت ليه راه بغيت نحط الخيمه ديالي، واش خدام واش ممكن نحط الخيمه؟ قال لي مرحبا. قلت ليه بشحال؟ قال لي 65 درهم. قلت ليه 65 درهم بزاف عليا، واش تقدر تنقص شويه؟ قال لي لا. توقع الغلط. قال لي لا. راه الناس حاطه المخيم. راه ما غيدخلش دابا هذاك، هو غيسمع 65 درهم غيخرج. دابا راه المخيم خاوي، هذاك السيد واقف قدام باب. ما جيتيش في ال promotion. قال لي، قلت ليه واش تقدر تنقص لي شويه؟ قال لي لا. صافي خرجت حطيت في جنب المخيم، حطيت ليه تبان لكم كاينه واحد الدورة ليه حطيت فيها تما، وكان الليل تقريبا شي 8. المهم دخلت حطيت تما مع شي الوحدة ديال الليل كيجيو القوات المساعدة، قالوا لي عطينا بطاقة التعريف ديالك، قلت لهم مرحبا. صافي قالوا لي ريح وحدي راسك هنايا، قلت لهم الله يرحم الوالدين. قلت لي شوية صافي دخلت الخيمة شوية وانا نسمع طوموبيل اخرى جات، خرجت لقيت القايد قال لي غتجمع الحوايج وغتحيد من هنا. قلت لي راه مع العيا وداك الشيء واش ماشي مشكل نبقى حتى الصباح؟ قال لي غير جمع الحوايج يكون خير. قال لي علاش ما مشيتيش للمخيم؟ دخلتي للمخيم؟ قلت لي دخلت ليه وقال لي 65 درهم، وانا بزاف عليه 65 درهم، وهذا المخيم راه تا هو ماشي ديال 65 درهم. صافي هو يقول لي لا غير جمع الحوايج، جمعت الحوايج صافي. شميش غادي؟ قال لي شميش غادي باش نمشي نشوف شي بلاصة زعما فين نقدر نكمل هذيك الليلة حتى الصباح ان شاء الله. ويقول لي اجي، وقال لي غتدخل بات هنا. قلت لي راه ما غاديش نبات هنا. قلت لي راه جيت عنده وقال لي 65 درهم، قلت له واش تقدر نقص ليا؟ قال لي لا. ابي يعني انا ما نقدرش نجلس بهذاك الثمن. ابي يقول لي ريح راه ما غاتخلص والو. قلت لي لا راه ماشي راه، قلت لي راه عندي رزقي. على هكا هما كاملين كانوا واقفين مجموعين. قلت لي راه عندي رزقي، قلت لي راه كون قال لي نقدر نقص لك غادي نقول لي 30 درهم نخلصو في 4 ايام، وبما ان المخيم غير خاوي راه مزيانه 30 درهم في 4 ايام، يعني راه ما غاديش شنو غادي ناخذ من عنده انا كاع، راه عندي الضو ديالي، عندي كلشي، اش ما غادي نحتاج من عنده حتى حاجة. صافي و بقاش يقول لي ريح وانا تنقول ليه لا. صافي القوات المساعدة قالوا لي هضر معاك القايد دوز السريح. هما صراحة كاملين كيتعاملوا مزيان صراحة. قالوا لي شوف، قال لك القايد ريح ريح، وانا نقول ليه شوف اخويا عندك خلق لك انا شي مشكل تقول لي ريح قدام هاد الناس، وملي مشاو هاد الناس تشوف فيه شي شوف واش ماشي شي اللي راه عندي رزقي، هذاك الثمن اللي قلتي لي راه ما مسلكنيش، راه يقدر يشوفوا هاد الفيديو هذا، هادشي اللي كنقول لكم انا راه هو اللي كاين. صافي هو يقول لي قال لك القايد ريح ريح، قلت ليه واخا ماشي مشكل. هو يقول ريح ريح. القايد قال لي ريح الوقت اللي عجبك، قال لي ما تخمم لوالو ما تهز لهم لوالو. صافي انا دخلت على قبل هذوك الناس، دخلت ريحت هذيك الليلة فابور ما خلصت والو. صافي الصباح جمعت، واخا هما قالوا لي ريح الوقت اللي عجبك، الصباح جمعت حوايجي مشيت نقلب على اوطيل. مشيت كنقلب على اوطيل وسبحان الله العظيم لقيت جوج اوطيلات حالين مع الصباح شي 11، وكندخل حتى للبيرو ما كنلقاش اللي مقابلين الاوطيلات، وكنعيط في النمرة ما كيجاوبونيش النمرة اللي تما. ومشيت جوج اوطيلات اخرين كنلقاهم سادين. شوية كيجي وقف عليا هاد المخلوق هذا عشمان، قال لي واش انت ولد جورج؟ قلت لي ايه ولد جورج. ملي قال لي ولد جورج قلت هذا راه كيعرفني. عفوا يقول لي انا راه عائلة نجاح، وهاد العائلة الاخوان عائلة راه معروفة عندنا في الدرب، وتحية لعائلة نجاح من هاد المنبر هذا. صافي وانا السلام عليكم. صافي يقول لي، قال لي اش كدير هنا؟ قلت له كنقلب على شي اوطيل. قال لي اش عندك ما دير بشي اوطيل؟ قال لي يلاه معايا للدار، دار خاوية. صافي قلت لي يلاه يا ودي مرحبا. صافي انا مريح معاه دابا راه تقريبا اليوم 6 ايام. لاحظت واحد الحاجة زوينة الخوت هنا، بزاف ديال النساء هنا دايرين النقاب، وماشي غير هنا في المدينة كاملة صراحة. في هذه المدينة ديال بوجدور بزاف ديال النساء هنا دايرين النقاب، حتى اللي ما دايرهش النقاب كتلقاها يعني محترمه راسها في اللبس، لابسه داكشي عريض. صراحة عرفتي بغيت نحيد الحوايج هنا الاخوان، ولكن بانوا لي العيالات بزاف هنا، غنعوم بحوايجي صافي، لان هاد البلاصة هادي ماشي ديال تحيد فيها حوايجك. غادي نعوم بحوايجي الاخوان. كاينين العيالات بزاف ما نقدرش نصورهم لكم، و اغلب النساء دايرين نقاب، يعني ما يمكنش تحيد حوايجك قدامهم. يا عومق يا سلام، عومق واعرة، ميها زوينة صراحة. ما تعومش اخويا حشمتها؟ لا بصح. شوف احنا اللي كنصابروا كنعوموا في اي وقت، حنا راه ما عندنا وقت، نعوموا بالليل نعوموا بالنهار، ما عندناش المشكل كاع. اليوم ان شاء الله غادي نمشيو نتلاقاو بسي احمد اللي كنتلاقيت به في البلايق في الفيديو اللي حطيت قبل في العيون، يمكن هو هذا. راه شي 4 ايام وانا كنخرج انا وياه، اليوم عاد هزيت معايا الكاميرا. سي احمد السلام عليكم ورحمة الله. وخير تا سي احمد. وخيرت بيك. الله يحفظك. لصقوا في هادو خيرت الاخوان. وخيرت يعني شي حاجة زوينة ياك السي احمد. كيقولوا صحراوه هنا بزاف في الجنوب. السلام عليكم، كي داير السي احمد؟ والله يجزيك خير. ربي راشد السي احمد. الله ينعم بخير. كي داير مع الوقت؟ الله يعطيك الحمد لله. الامور مزيان. اللهم لك الله الحمد. يحفظك. السي احمد جاب لنا واحد طبيسيل ديال الحلوى، نحن والدينا السي احمد. بسم الله. تحياتي السي هشام. الله يحفظك ودي توفيقي. احسن سباق بوجدور. الله يحفظك الله يكبر بك. اش كان اخي احمد هانيه؟ تحياتي للناس ديال شيشاوه. الناس ديال شيشاوه والناس ديال سيد المختار، احتراماتي لهم واحد واحد. وكنبلغ السلام ديالي لولدي عبد الصمد والخال حميد وواحد الميمه الغالية علينا الوالدة ديالنا زهره والله، وكاع اللي كيسول علينا، وخالتي الباتول والخوال كاملين واحد واحد، والعمام والعائلات كاملين، كاع اللي كيسول فينا حتى حنا راه كنسولوا فيه والله. قطع الله يدير الخير. قطع الله يدير الخير. كان هادي اولي شي مصور رجع شو غنوريك، اولي شي مصور السي احمد. ضروري يا خويا. المهم الاخوان راه غادي تبارك الله مزيان. المحل اللي غيخدم فيه صلاح، وهذا بغى يشدني هنا الاخوان. صلاح راه ما تلاش ماشي صاحبي غيقعد هنايا صلاح. عندي شنو قلتي لي السي احمد، بغيت تكتفني؟ قلنا له غادي ندبروك على المراة ان شاء الله تعالى، وغادي تتزوج هنا وغادير الوليدات، ندبروك على الخدمة. هذا بغى يكتفني الاخوان. انا هو اللي دعيت عليا هذيك الدعوة هذيك النهار، كان ماشي قلت له ودي غاقعد هنايا ما عندك فين تمشي. قلت لك انا خليني نمشي. قلت لي خليني نمشي، ولكن قلت لك ان شاء الله مازال غترجع هنا لبوجدو. ما تقبلهاش هذيك الدعوة، عندك اش مستجابة صحابك. الله عز وجل. ضربنا 8 كيلومتر كان يتفرق علينا ال pneu. والحمد لله دار الله توي ديال الخير. ملي نبغي نخرج عاوتاني بلا ما تضيع. خليني قول خليني نمشي. هاد المرة ندعي لك ان شاء الله بالوليدات هنايا ان شاء الله. اش كدير فيها السي احمد هادي؟ هادي كنديرو فيها خويا زعزع بلدي. زعزع؟ زعزع. انا رجعوا نشوفوها في العشية ان شاء الله. كتخدم دابا حتى في العشية. اييه محل خاص بالعصائر. وهنا وهاد الكروسه كتحط قدام المحل هنا. زعزع بلدي. نعم ان شاء الله. لو جيت في العشية غادي تصور ان شاء الله الفواكه الجافه والزعزع بلدي والرايب بلدي ان شاء الله. الرايب اللبن الزبدة البلدية كلشي عندنا موجود الحمد لله ان شاء الله. سميتو الشارع السي احمد؟ هاد الشارع هذا الشارع اللي فيه القشله. ها القشله فين هي؟ القشله هي هادي. الشارع اللي كيطلع التنمية. الشارع الكبير هو هذاك اللي شارع محمد الخامس. شارع محمد الخامس حدا القشله. شوف الله يجزيك مسكين. تبارك الله على السي احمد والسي مصطفى. الله يبارك فيك اودي صلاح. وخير هذا السي احمد. الله يجازيك بالخير. بك خويا صلاح. تقدر تقول لنا اش كاين هنا السي احمد ولا السي مصطفى؟ خويا مرحبا. ايه خويا زعزع بلدي هنايا سمعت؟ رايب بلدي. خليطه complet واه. زعزع بلدي كاين الروز الشوفان التشيشه وحبه الشيه إلان وكاين هربر. هذه هي التخليطه. وبالنسبة للاثمنه كل حاجة وثمن ديالها. ابتداء من 7 دراهم. ابتداء من 7 دراهم. 7 دراهم 10 دراهم 10 15 20 30 درهم 40 درهم. كاين لامبورتيات الكبار تاع 40 درهم 30 درهم. هذه ديال تكون خارج من la salle وتضربها السي مصطفى. صحاب la salle هادو يعجبهم هادشي. توقفك هادي تبارك الله. كاين البروتين ثاني كنديرو سوبان تاع البروتين. خير هذا تبارك الله. سوبا صغيرة كنديروا لها 500. والاخر à emporter كبيرة كنديروا لها على حسب 30 درهم 700، فهمت. بالنسبة نديروها 30 درهم مزيانه كاع باش يكون شوية نتاع. ومازال السي احمد راه غادي يدير لهم العواصير ان شاء الله داخل. ايه ان شاء الله جميع انواع العصائر وباثمنه ابتداء كذلك من 7 دراهم. تبارك الله. اثمنه ما كايناش في كازا. تبارك الله، اللهم يسر السي احمد. اللي عنده يشرب، اللي عنده يشرب واللي ما عندوش يشرب. تزعزع اللي عنده ياكل، اللي ما عندوش ياكل. ها هي الكراريس الاخوان، هادشي زين عندك السي احمد تبارك الله. وهي مرحبا. الله يحفظك. اللوز، قرقال، acajou، الزبيب. شي كاين. تهلا في الناس وقول الناس مرحبا. وحده من هادي تظل شبعان. خاطر خاطر اش؟ خاطر ولدي وسيد وغيث. الله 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 يخليهم لك ودي احمد. ولدي نسيت. حنا جينا نضربوا الشوايه عند السي احمد، صايبوا شلاضه، شلاضه راه كاينه عنده هنا ولكن حنا جبناها معانا. ونطلبوا الشفاء العاجل لعبد الله. ان شاء الله. عبد الله الشينوي الله يشافيه. ان شاء الله. من هذا المنبر هذا الله يشافيه. صور. الله. انا السي. انا اللهم بارك. الله يعطيك الصحة السي. هو الحارة ديالو سي احمد. السي احمد الله يعطيك الصحة السي احمد. هذا الخير كامل بشحال؟ 25 درهم. اللهم بارك. اللي ما بغاش اللي ما بغاش ياكل الحوشه الاخوان. خير موجود تبارك الله موجود. ها هي الشوايه راه كاينه على برا. هاد الشارع سميتو السي احمد؟ هذا شارع محمد الخامس. شارع محمد الخامس اللي هابط من الفوق راه غيدور على اليسار. الشوايه كاينه هنا عند السي احمد. مرحبا وسهلا. الله يحفظك السي احمد. الله يعطيك الصحة السي احمد، بارك الله فيك، الله يحفظك. انا الخوت هاد الخير كامل وباقي كيلو برا، باقي كيلو برا ديال السي مصطفى. هاد الخير كامل الاخوان بشحال؟ 25 درهم. 25 درهم. مرحبا بكم بورتو بلاد الخير. كلشي موجود، كلشي موجود الحمد لله. اللهم لك الحمد. توكلوا على الله السي احمد. مرحبا. الاخ صلاح ولا قعدنا على الزرود هنايا راه بقى ماشي لجنوب افريقيا ولا افغانستان. ما ناكلوش الحوش بلا فلفل الخوت. شحال من وحده هنا تبارك الله 8. والله ما بالك اش كيدير الحوت، اش كيدير الفلفله حارة تبارك الله. كلشي فابور الاخوان، خير موجود.